سمعانة مثل مو انا سمعان. زلغيت يا جماعة الخير، عم تطلع من هنيك. هي زلغيت زلغيت. شوف الاجواء هون، العالم اجواء عالمية الصراحة. نحن لما اخترنا نيجي على هذا المكان ما يعني ما غلطنا ابدا والله. تمشاية طبعا فيه روعة جدا جدا جدا. بتسلي هيك وهو بارد. ايه هو بارد ومع الدنيا. المكان هو مناسب للاطفال، للعائلات، للجميع. تمام. شوفوا هنيك عندنا كمان العاب وكل شيء. الارض برسم البيت. ما شاء الله، حتى هذا المكان فيه نهر. بس اول مرة بكتشف. Okay سلام. ليك هذا اعلى من هذا. ايه ما شاء الله. يعني ما نحن لما ماشيين تحتنا في نهر؟ تحتنا طبعا في نهر، لكن شو فكرة انت؟ لا مو تحتنا طبعا، هون يسارنا يميننا الانهار. ارض، يعني شو بده يكون فيه؟ لا نتمشى نكمل تمشاية، لانه عن جد الاجواء يبي لها تمشاي. ها؟ لك ما في نهر. عم نتمشى بهذا الشارع، فجأة بقول لها رنيم كفو عليك نتمشى من هون للبيت مشي. لا ماني كفو عليك. مشي. حاليا بدنا تقريبا ساعتين تمشاي من هون للبيت، ساعتين تمشاي. شو؟ لو انه احنا ما رايحين لاعبين ناطين كثير. فيها وما فيها. انا للصراحه من شوي كنت عم بحكي لرنيم انه ظهري صار يوجعني من النطوطه وهيك. انا طول بالك بكره بس تفيق معضل. بكره الواحد حيفيق معضل. انا من قبل عندي مشكلة بظهري يا جماعة الخير، و لما رحت عملت حجامة، تمام، الحمد لله خف عندي الوجع والامور صارت طيبة وكذا هيك. بس هلا بعد ما لعبت هاي اللعبة هي، لما فضينا الطاقة وقلت يا ريت ما فضيت الطاقة. فقلت لحالي انه يعني لازم شو، انه هيك الواحد بيتسلى. انا طلعت من هون حسيت ظهري من الاسفل صار يوجعني. شو؟ وانا كمان ظهري وراسي. ايه لانه بتدوخ هي اللعبة، سبحان الله. القصة اللي تعلقت فيها. ياي. انا يمكن هاي النطه من فوق لتحت هي اللي اثرت علي شوي، بس okay شيلونا من هذا الموضوع. شوفوا لي الجمالية اللي هون اللي قدامنا، جبال ما شاء الله، والشوارع ما احلاها. يعني واحد عن جد خرج هيك يجي ويفرغ طاقته هون، فاجواء خيالية. ما بقى احكيكم عن الاجواء، شفت عن ليك هون الزحمة، العالم وينها هي العالم؟ طيب انا المنتزهات قاعدين بيكونوا ليك هلا في منتزهات على اليمين. ايه ايه والله ليكم مليان هون. يا سلام ما شاء الله. يا ساتر. تخيلي توعي هون، والله لو شو ما بتطلعي ابدا.